بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. ولقد آتينا داود وسليمان علما. ما شاء الله سبحان الله. وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. ما شاء الله. وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. إن هذا لهو الفضل المبين. ولقد وقال
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى